كل واحد من عندنا عنده ذكريات بتليفونه، صور، فيديوهات، لحظات ما تتعوض. يمكن صورة شخص غالي، يمكن فيديو ضحكة، يمكن شي بسيط بس قيمته كبيرة، ولحظة واحدة بالغلط ضغطة خطأ وينحذف كل شي. وأول أمنية تخطر بالبال يا ريت أرجعها. إذا مريت بهالشعور أنت مو وحدك، أنا واحد مثلك. أنا حيدر وهاي قناتكم حكايات مختصرة. تابع الفيديو للنهاية حتى تتوضح لك كل الأمور اللي كانت مخفية عنك في الموضوع. خليني أكون واضح وياك من البداية. أنا اليوم ما جاي أبيعك أمل كاذب، ولا جاي أقول لك أكيد راح ترجع لك ملفاتك. أنا جاي أحكي وياك كصديق يحترم عقلك وما يحب يضحك عليك. الحقيقة اللي لازم نعرفها كلنا، مو كل ملف محذوف يرجع، وأي شخص أو قناة أو إعلان يقول لك غير هذا هو اللي يكذب. استرجاع الملفات مو سحر، هو مجرد محاولة، نسبة وتوقع مو وعد. البرنامج اللي راح أحكي عنه اليوم اسمه ديسك ليجر، برنامج معروف ومستخدم من ناس هواي. اخترته مو لأنه الأقوى دعاية، لكن لأنه من أصدق الخيارات المتاحة حاليا للأندرويد. خليني أشرح الفكرة ببساطة. لما تحذف ملف من تليفونك هو ما يخفي فورا، يصير مثل مكان فاضي بالذاكرة. إذا الهاتف كتب بيانات جديدة فوقه انتهى، ماكو برنامج بالعالم يرجعه. لكن إذا ما كتب فوقه هنا يجي دور ديسك ليجر، وهنا لازم أكون صريح زيادة. بدون روت البرنامج يشتغل، يسترجع صور أحيانا بس النتائج محدودة. مع روت الفحص أعمق، فرص الاسترجاع أعلى، لكن حتى هنا مو مضمون 100%. وأنا كصديق ما راح أقول لك سوي روت إذا ما تعرف شو تسوي، لأن الغلط هنا ممكن يضر بتليفونك. يمكن تسأل زين ليش أستخدمه إذا مو مضمون؟ الجواب بسيط، لأنه أفضل محاولة منطقية، مو لأنه معجزة. وأنا أفضل أقول لك الحقيقة، ولازم أقول لك كلامي يريحك شوي وبعدين تكتشف إنه كاذب. خليني أقول لك متى فرصتك تكون جيدة: إذا الملف انحذف قريب، إذا ما نصبت برامج كثيرة بعدك، إذا الذاكرة ما امتلأت. بهالحالة إيه عندك أمل حقيقي. ومتى أقول لك لا تتعلق هواي: إذا صار فورمات كامل، إذا التليفون مستخدم فترة طويلة بعد الحذف، إذا الملفات قديمة. هنا لازم نكون واقعيين، حتى لو الوجع موجود. ليش دا أحكي وياك بهالصدق؟ لأن قناتي ما أريدها تنبني على خداع ولا على عناوين كاذبة. أريدك ترجع تشوف فيديوهاتي، تثق بكلامي، تعرف أنا ما أبيعك وهم، حتى لو هذا طريق أبطأ. مو بطل خارق ديسك ليجر، لكن سهل الاستخدام، واضح، ما يتفلسف وما يعدك بشي مستحيل. وهذا الشي بالنسبة لي أهم من أي إعلان. إذا أنت داخل للفيديو وأنت متأمل ترجع ذكرياتك، أتمنى من قلبي تنجح المحاولة. وإذا ما نجحت على الأقل أحد حكى وياك بصدق. أنا ما أطلب منك شي، لا اشتراك إجباري ولا وعود. إذا حسيت أنا كنت صديقك بهالفيديو وقتها سوي اللي تشوفه مناسب. وفي النهاية إذا ملفك رجع أنا أفرح لك، وإذا ما رجع أنت ما انضحك عليك. وهذا بالنسبة لي أهم من أي رقم وأهم من أي مشاهدات. وأحب أضيف هنا نقطة مهمة كثير من الناس ما تنتبه إلها. أغلب المشاكل مو بالبرنامج نفسه، المشكلة بطريقة الاستخدام وبالوقت اللي نقرر بيه نستخدمه. أكو ناس أول ما ينحذف ملف تظل تفتح تنزل برامج، تصور، تسجل، وتستخدم التليفون كأنه ماكو شي صار. وهذا أكبر خطأ. إذا انحذف ملف مهم، أول شي لازم تسويه توقف الاستخدام قدر ما تقدر، حتى ما تنكتب بيانات جديدة فوقه. هاي المعلومة يمكن تنقذ ملف أكثر من أي برنامج. خلي أكون أوضح أكثر عن شغلة الفحص. ديسك ليجر لما يسوي فحص راح يطلع لك هواية ملفات مو كلها مفهومة، مو كلها بأسماء واضحة. وهنا نحكي صراحة، مو كل شي يطلع يعني راح يرجع مضبوط. يعني بعض الصور تكون تالفة، بعض الفيديوهات تفتح نسخة وبعضها للأسف ما تفتح. وأنا أقول لك هذا حتى ما تنصدم وتفكر البرنامج خدعك. لا، هاي طبيعة الاسترجاع. أريدك تفهم شيء مهم: البرنامج ما يقرر عنك، هو يعطيك نتيجة وأنت تختار. وهنا بيان الفرق بين شخص واعي وشخص متأمل. أكو ناس تريد تسترجع ملفات من سنين وتزعل إذا ما نجحت، وأكو ناس تجرب على شي انحذف قبل يوم وتستغرب شلون رجع.
الفرق الوقت والاستخدام مو أكثر. خليني أوقف لحظة وأحكي لك بصراحة إنسانية. إذا عندك صورة أو فيديو يمثل لك ذكرى كبيرة، لا تخلي فيديو واحد أو برنامج واحد يحدد مشاعرك. جرب، حاول، لكن لا تدمر نفسك نفسيا إذا ما نجحت. الذكريات مكانها الحقيقي مو بس بالهاتف. ليش دا أقول لك هذا الكلام؟ لأني مو بس دا أشرح برنامج، أنا دا أتعامل ويا بشر مو ملفات، وأنا ما أحب أستغل وجه الناس حتى أطلع مشاهدات. خليني أرجع للبرنامج وأكمل النقاط المهمة. ديسك ديجر ما يحتاج خبرة، واجهته بسيطة، خطواته واضحة، وما يطلب منك معلومات خطيرة، وهذا السبب خلاني أختاره وأشرحه بدون مبالغة. بس بنفس الوقت لازم تعرف النسخة المجانية لها حدود، والنسخة المدفوعة تعطي خيارات أكثر. وأنا ما راح أقول لك اشتري ولا لا تشتري، أنت شوف إذا الشيء اللي رجع يسوى أو لا، هذا قرارك مو قراري. أكو قنوات تضغط عليك وتخليك تحس بالذنب إذا ما سويت اشتراك أو ما اشتريت برنامج. أنا مو من هذا النوع. إذا استفدت أهلا وسهلا، إذا لا على الأقل طلعت بمعلومة صح. خليني أشاركك شي شخصي شوي حتى تفهم ليش أسلوبه هيك. أنا مؤمن أن المحتوى الصادق يمكن يتأخر لكن ما يموت، والمحتوى الكاذب يمكن يضرب بسرعة لكن ينهار. وأنا اخترت الطريقة الأبطأ لكن الأثبت. يمكن تشوف قناتي مو الأكبر ولا الأكثر ضجيج، لكن اللي يبقى وياي يبقى لأنه مقتنع مو لأنه انخدع. هذا بالنسبة لي نجاح حقيقي. إذا وصلت لهنا بالفيديو فأنت شخص تحب تفهم مو بس تحب الحل السريع، وأحترمك على هذا الشيء. خليني أذكرك بزبدة الموضوع كلها حتى تبقى واضحة ببالك. ديسك ديجر مو معجزة لكن فرصة، مو وعد لكن محاولة، مو كذب لكن واقع. إذا رجعت ملفاتك ممتاز، استفدت. إذا ما رجعت على الأقل عرفت الحقيقة من شخص ما جامل ولا ضحك عليك. وأريد أختم وياك بنقطة صادقة من القلب. إذا حسيت إنه هذا الفيديو حكى وياك باحترام وما استغفلك وما باعك وهم، فهذا هو الهدف، مو أكثر ولا أقل. أنا حيدر، وهاي قناتكم حكايات مختصرة، القناة اللي تحاول تحكي بصدق حتى الحقيقة مو دائما مريحة. اشترك بالقناة وفعل زر الجرس لمزيد من الحلول التقنية والسهلة والسريعة.